ماشي شرط خويا دير على امك، ماشي شرط تردي امك، سمحتني، surtout الا الشيره ما كانتش فيها اخطاء. وهذه سقسوا عليها، كنت قبيلة نتفرج في واحد الشيخ قاعد يهضر عليها، قال لك كيما كان بر الوالدين. ما تطلقها normal. سمحتني، الشيره لقيتها بنت فاميليا وتخاف ربي وتعرفها بلي تاع l'avenir، وكي تشوف فيها ام صالحه لولادك وكشغل مرا ومن موراك 10 رجاله، على هنايا ندير على ما انايا. والله قبيلة انا كنت نتفرج، انا نبغي هادو الشيوخ هادو اللي يقعدوا يهضروا كلشي. قال لك رفضوا رفضا باتا، نجيبها الله يسهل. صاي بغات تسمح لي، بغا ما تسمح ليش، ربي راه عارف شكاين. الوالدين، بر الوالدين كي شغل شي يريحهم، كي شغل الراحة تاعهم، كي شغل كيما نقولوا حنايا ما ترد لهمش الهضرة من هذا هو البر الوالدين. ماشي بر الوالدين تروح يتدخل لك في الامور الشخصية تاعك، وكيما نقولوا حنايا تتزوج ولا شا تخدم ولا شا تقرا ولا لا، parce que كل واحد غادي يتحاسب في ديك الدار عن نفسه. نفسي نفسي، ما كان بوك غادي يجي يقول لك لا صبر غادي نتحاسب عليك، ولا امك غادي تقول لك غادي نتحاسب عليك. كي شيره كي شير، نساعف والديا ونطيحهم، بصح ماشي في حياتي الشخصيه. صاي في شعري واش سيختات.